تخيلوا عالما كله عناق وقبلات. قبل النوم وبعد النوم وقبل الترويقة وبعد الترويقة، بصير انه بياخذ بوسه ساعة اللي بده. على طول ببوسه على عبير ليل نهار. إذا عذبك ببوسه أكثر. هلا أنا بتمنى بوس يومين. شو الرقم القياسي يعني؟ بحاول. 42 دقيقة بوصي قبل الكل، هيدي على بكره وعشية. صاروا ساعة و11 دقيقة. بيقوم بالليل وبيقول لي أنا نسيت بوصي. ساعة و38 دقيقة. عمر بغير دنيا. عمر، الحب كما لم تعيشوه يوما. بعدني بحبها وبضل بحبها وكل يوم بحبها، وبتحدى أكبر رجال يحب مرته مثل ما أنا بحب أختي. الحب كما يعيشه أحمر بالخط العريض. أحمر بالخط العريض مع مالك مكتبي، الأربعاء 9:30 المساء على LBCI وال LDC.